عم سألني رفيقي، عم بيقول لي ايش غيرت فيكم الثورة؟ ايش استفدتوا منها؟ ايش صار معكم يعني فيها؟ ايش صار؟ قلت له ضيع، خليني اشغلكم هاي تنفع عشان تكون الإجابة مؤثرة ومعبرة تصيب. قلت له نحن السوريين الله خلقنا عزيزين نفس، كنا عم ناكل الرخ والظلم بس ما كنا عم نحكي، كنا عم نحس، عم نتوجع، بس كنا عم نطالع الفرح هيك، عم ندور عليه دوار، الأمل عم نشمه شميم، نخترعه، بنجيبه، البسمة بنرسمها. ايمت كنا يخلونا نفكر انه نفكر، لك ايمت كان صوتنا يطلع هس لا تحكي ولا حرف، الحيطان وطي صوتك. ايمت كان مسموح نبدي رأي او نعارض. شغلة حلوة هيك، صرنا نعرف الله، صار الواحد قبل ما ينزل لتحت يصلي له ركعتين يتوجه لله. هذا الشيء صرنا نعرف انه الله اكبر من كل مؤامرة داخلية وخارجية وفضائية وشلولولو، لانه هذا كل شيء عم بصير شغل الله. كسرنا التماثيل، كسرنا الصور، كسرنا الاكياس، الطوابع، ما تركنا شيء، ما عاد نخاف لا من بشر ولا من صور ولا من حجر. صرنا نعرف الشيخ الخروق واللقلوق من الشيخ المزبوط وزقر. بينوا علينا، كنا اول كل واحد شيخي ادعي لي، بينوا. صرنا نحب بعض، صرنا نفكر ببعض، صرنا نتصل على بعض، صرنا نسأل على بعض، حفظنا اسماء الحارات، الضياع، القرى، صرنا نعرف. صار عندنا معارض وصار عندنا مؤيد، خلاف وجهات النظر مشان نكون النسيج الاجتماعي تبعنا. طلع عنا بجيشنا ناس سوريين حقيقيين فيهم شرف ونخوة وأصالة وكل شيء. لك طلع عنا إبداع، طلع عنا رسامين ومطربين وفنانين. لك صار كل واحد من بيناتهم يعمل مهرجانات حرية أحسن من كأس العالم والله. وشرطك وين؟ تحت النار. هاي الاشياء كلها صارت ما بتنعد، والله ما بتنعد. عم بفكر فيهم ايش في غيرت فينا الثورة والله هيك. إيه بكل شيء، لك بكل شيء طلع الابداع، لك بالتكبيرات الليلية، بالمظاهرات المسائيه، بالمظاهرات المنزلية، بالقشوش صوته يصلح بالسماء. لك ضيعوا له مخه، نشفوا له دمه اذا كان فيه دم. هذا كل شيء صار هذيك السنة. ان شاء الله انا متفائل انه السنة الجاية ان شاء الله، ان شاء الله يعني الله بده يكرمنا. وهي بوادر، يعني الشيء اللي مضى هي بوادر وهي نتائجه. عم ندعي كلياتنا الله يتقبل ان شاء الله ويجعل كل شيء عم نعمله الخلق وعم نعمله لوجهه الكريم بس. السلام عليكم.